يا صباح الورد والفل والياسمين، صباح التفاؤل، صباح كل حاجة حلوة على عيون أحلى متابعين في الدنيا. النهاردة فيديو جديد، ادخلوا برجلكم من يمين كده. عاوزة لايكات كتير كتير للفيديو، مقصرين معايا جدا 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 في اللايكات. فحطوا اللايك، غايبة عنكم بقالي فترة، عاوزة لايكات بقى، يعني تعوضوني على الفترة اللي أنا منزلتش فيها فيديوهات. فحط اللايك. انا ريهام احمد، دي قناتي. لو لسه اول مره بتشوفي قناتي يا ست الكل، يشرفني اشتراكك بانضمامك ليا لعيله البسيطه دي. من علامه الاشتراك اللي بتظهر لك تحت الفيديو باللون الاحمر، اضغطي عليها هيطلع لك 3 خيارات، اختاري اول خيار فيهم وهو الكل، علشان كل ما انزل فيديو جديد، بوست جديد، لايف جديد، يا قلب اختك تدخلي تنوريني كده باحلى لايك من احلى اخت في الدنيا. هستنى لايكاتكم وتعليقاتكم، فربنا يديمكم نعمه في حياتي يا رب يا رب يا رب، ويجازيكم كل خير، ويجعل ليكم نصيب من جبر الخواطر في الايام المفترجه. يلا بقى، مفيش وقت خلاص. تنظيفات العيد اللي ما بتخلص، او التنظيفات عامه اللي ما بتخلص. مسافه ما بنبقى مخلصين تنظيفات، نلاقي هوب تنظيفات تانية، يعني تنظيفات العيد الصغير، تنظيفات العيد الكبير، بعدها هيدخل علينا تنظيفات الشتاء، تنظيفات المدارس، تنظيفات الصيف. تحس ان هي حياتنا كلها بقت تنظيفات في تنظيفات. فزي ما تعودنا يا ست الكل كده، شويه نشاط وحيويه وطاقه ايجابيه كده في الفيديو. نفتكر حتى يعني نحمس بعض كده ونفكر بعض باللي ورانا. فخلاص بقى، العيد على الابواب، كل سنه وانتم طيبين. 10 ايام، كل سنه وانتم طيبين صيام، مش عاوزين نعمل فيهم اي حاجه، يبقى يعني تبقى يومين كده راحه نفسيه كده، ناخد هدنه كده. حتى لو هنعمل حاجه، نسيب الحاجات الخفيفه هي اللي هنعملها. تمام. التنظيفات العميقه اللي زي دي، او التنظيفات اللي بتبقى تقيله، نعملها واحنا فاطرين بقى شويه ميه كده يطروا على مراوحنا، او كوبايه عصير كده، سندوتش واحنا شغالين ما يضرش يعني ايه، نحس ان احنا بصوا، انا كنت يعني بصب عرق والله العظيم. بصوا، اهو ده بقى اللي بقول لكم عليه. هيبقى صيام مع تنظيفات مع كله، مش هنقدر يعني، هنهبط. درجه الحراره 44، وبيقولوا لسه هتوصل اعلى من كده يوم الجمعة، فربنا يتولانا برحمته اللهم امين. هيبقى اول يوم صيام ان شاء الله، ان شاء الله كده يعدي على خير ما نحسش بيه يا رب، ويعدي 10 ايام دول كده. يخلينا كده يعني الجو يبقى على قد ما هو حر، ربنا بقى يقف معانا في اليومين دول، يعني احنا مستنيين بقى وقفة ربنا معانا في اليومين دول. فكل سنة وانتم طيبين على عيون أحلى متابعين في الدنيا. ربنا يجعله عيد سعيد علينا ومبارك علينا اللهم أمين. ويجعله عيد أضحى كده يدخل بيوتنا كده وهي كلها عمرانة، ما ينقص منا عزيز ولا غالي، ونبقى كلنا كل حاجة بنحبينها كده، تبقى لنا تحقيق أمنية من يوم عرفة اللهم أمين كلنا. كده بقى دخلت على اوضه الاطفال، وما ادراكم ما اوضه الاطفال. طبعا بقول لكم كل فيديو بصور فيه في اوضه الاطفال بقول لكم نفس الكلمه دي، علشان على طول 24 ساعه زريبه ما بتنضفش، والله العظيم ما بتنضف، ابقى لسه عاملاها وتلاقوا نفس الكلام كده. النهارده بقى قلت انا ما عملتش. بصوا والله العظيم، حر حر حر، عرق كده، ايه ده. هنا كنت بطري على نفسي وبغني المهم، قلت بقى اعمل تنظيف عميق بقى، هيبقى تنظيف العيد، عشان لما اصوم يبقى اللي هيتفضل في الاخر حاجات بقى، نمسح الخشب، نطوق الارضيه، مسح على الارضيه كده، بس نغير السرير وبس. انما الحاجات دي عملتها الحمد لله، الحمد لله، يعتبر انجزت انجاز في الشقه. فاضل لي المطبخ بس هعمله معاكم برضو، يبقى كده انجزنا الشقه كلها. مفيش بقى غير المسح اللي هو على الماشي كده من على الوش. يوم الفرش بأمر الله. كل سنة وانتم طيبين. بس قلت بقى بقالي فترة ما عملتش تحت السرير هنا. بصوا هتلاقوني بطلع حاجات كده، والله العظيم انا ما كنت اعرف هو تحتيه انا كنت شايله الدباديب بتاعه الولاد، وكنت اساسا انا كنت مضطره ان انا اشيل المرتبه عشان اطلع الفرش اللي قدامكم ده، اللي هو اللي انا بفرشه في الصاله في العيد في المناسبات يعني، علشان اغسله. هغسل القطع الصغيرة بغسلها في الغسالة، والقطع الكبيرة هغسلها زي ما غسلت كده البطانية واللحاف في الطشت، يعني في الطشت او بانيو. ما عنديش بانيو فانا بستخدم الطشت. في اول فيديو لو تلاحظوا انا كنت بشيل لسه البطانية واللحاف، كانوا محطوطين كده في جنب في الأوضة، وكنت مكسلة ان انا اشيلهم. قلت لما اقوم بقى واعمل التنظيف بتاع الأوضة هشيلهم. فشلت اللحاف، حطيته في الكيسة بتاعته، والبطانية ما لقيتلهاش كيسة او شنطة، فقلت هعملها احطها في كيس كبير كده.
يتقفل عليها باحكام يعني، واربطه واحطه تحت السرير او فوق الدولاب. تمام. هنا بقى تحت السرير شلت كل حاجه، كان في زي ما انتم شايفين ألمونيا فلاحي والحاجات اللي هي بتاعه الخبيز اللي الواح زي ما انتم شايفين كده محطوطه. تعالوا بس قبل ما ننسى كده، او قبل ما تنسوا وتطلعوا من الفيديو، ما تنسوش تحطوا لي اللايك. هستنى لايكاتكم وتعليقاتكم، اهم حاجه اللايكات اللي بترفع الفيديو. ربنا يجازيكي كل خير على كل ضغطة زر بتعمليها لي، على كل لايك حلو بتحطوه لي. هقول لكم بأمر الله الفيديو اللي جاي انا كنت منقطعة عنكم ليه. عاوزاكم كلكم تدعوا الرماس، كلكم ربنا يشفيها اللهم امين، خليها لي ويبارك لي فيهم، هي واخوها يا رب، ويكمل شفاها على خير. هقول لكم التفاصيل في الفيديو اللي جاي بأمر الله. ما كنتش عارفة ان انا اصور لكم، كان اليومين اللي فاتوا من دول كانوا صعبين، فالحمد لله عدت على خير. فاقول لكم التفاصيل بأمر الله في الفيديو اللي جاي. تمام. عاوزة منكم بس دعوة كده حلوة، ولكم بالمثل اللهم امين. هنا بقى لميت كل حاجة تحت السرير، كان في ألعاب بقى وألمونيا فلاحي والحاجات بتاعة الخبيز دي طلعتها بره. لوحين بس بتوع الخبيز معرفتش اطلعهم. بصوا، عندنا في الفلاحين لازم نجيب الألمونيا اللي هي الطشوط الكبيرة والحلل الكبيرة، لأن احنا بنستخدمها في بيوت العيلة يعني. اما نيجي نعمل أكل أو كده بنستخدمها، حتى لو منستخدمهاش جيراننا يعني ايه بيستخدموها، انتوا فاهمين. عندنا في الفلاحين او عندنا في البلد بتاعتنا، احنا مش فلاحين فلاحين يعني، في القرى عامة. الجار للجار، انتوا فاهمين يعني. مثلا عندي حاجة وجاري محتاجها فانا بديها له، فالألمونيا دي حتى لو انا مش محتاجاها وحطها تحت السرير كده، اما حد من جيراني بيحتاجها بقوم مطلعاها من تحت السرير واديها له. عندنا للواحد اللي انتوا شايفينها الخشب اللي تحت السرير دي، لو محدش يعرف عنها حاجة، دي للواحد اللي بيتقرص عليها العيش، او بنعجن يعني في الطشت، وبعدين نحطها ايه على الواح. فتحسوا ان الناس بقى ايه خلاص، ما بقناش نخبز زي زمان، ما بقاش في خبيز، ما بقاش في خير زي زمان. فكل حاجة مركونة تحت السرير زي ما انتوا شايفين كده، تحسوا ان ملهاش لازمة ان هي تيجي اساسا. نضفت تحت السرير وكنسته ومسحته وخليته قشطة كده فل شمعة مزنهرة او منورة او منورة. هرص كل حاجة تاني تحت السرير. وهنا كان التليفون قطع تصوير. بعد ما عملت ده كله قلت حرام ان انا اهدي ده كله علشان اصور المقطع ده، فقلت مش مشكلة انا هقول لكم انا عملت ايه. رصيت كل حاجة ورجعت كل حاجة مكانها، بس رصيتهم يعني حلو تحت السرير. وحطيت بقى اللي هي الكرتونة اللي تحت المرتبة، وشلت المرتبة، حاولت ان انا اشيلها يعني وارفعها وكده، وحطيتها على السرير. وهشيل بقى كل حاجة على الارض كده، بحيث ان انا انضف الارضية كلها. عندي الشنط بتاعت الولاد لسه فيها الكتب لسه ما فضتهاش، قلت في تنظيفة العيد افضيها بقى، وافضي الحاجات بقى، الكتب اللي هي محتاجة ان هي تتباع والحاجات دي. بس انا مستحرمة الصراحة ان انا ابيع اللي هي المذكرات، الكتب الخارجية. فانا عايزه اعمل ايه، عاوزه اعمل مثلا الم المذكرات كلها والكتب الخارجيه، واقوم نشره على اي جروب من اللي هو تبع بلدي يعني. عندي كتب خارجيه لسنه رابعه، يعني اطلعهم لاي حد محتاجهم، بحيث ان في ناس اساسا عندنا الناس بيلموا الكتب، يعني بياخدوا الكتب مننا ب7 جنيه، اللي هي الكتب القديمة دي الكيلو منها ب7 جنيه، ويقوموا بايعين الكتب الخارجية اللي فيها، منقين الكتب الخارجية اللي فيها وبايعين الكتاب ب10 جنيه. انتوا فاهمين ازاي؟ يعني هما في استغلال جامد. فانا قلت ليه ان انا ابيعهم، لا انا هلمهم كلهم كده في شكارة في كيسين في اي حاجة، واقوم بعد كده على رواق بقى انا وريماس نقوم نقضنهم، يعني سايبين اللي انا محتاجاهم. مثلا الكتب الخارجيه بتاعت السنه الرابعه والكتب الخارجيه بتاعت سنه اولى، يعني ولادي كانوا في سنه اولى وفي سنه رابعه. فانا قلت ممكن ما ابيعهمش، وممكن اعمل زي ما قلت لكم كده، ان انا اقول ايه، عندي الكتب الخارجيه بتاعت سنه رابعه، وعندي كتب بالملازم بالمذكرات بتاعتهم، وكتب سنه اولى اللي هي الخارجيه برضه. وبعد كده ايه الحاجات بقى بتاعت المدارس بتاعت المدرسه، لان كده كده بيسلموهم في المدرسه الكتب.
فمش محتاجين اساسا ان احنا يعني ايه احتفظ بالكتب ان انا اديها لاي حد محتاجها او كده. لا، الكتب اللي زي دي الولاد يبيعوها بقى، بيفرحوا لما يلموا الكتب بقى اخر السنة ويقوموا بايعينها ويقوموا ايه واخدين فلوسها ليهم. مش عارفة ايه الانجاز في كده. المفروض ان في الدول التانية الكتب دي بتتلم تاني ويعيد تصنيعها والحاجات دي على ما اعتقد يعني. فالواحد والله العظيم يعني بيبقى مطلع الكتب اللي زي دي او الكتب عامة بيبقى مستخسر ان هو يطلعها او يرميها او يديها لاي حد بتاع ربابيكيا وكده. فشلت بقى كل حاجة في الأوضة وروقت على قد ما اقدر. كان في 3 اكياس كده لو شفتهم الصفر في ايدي، كان فيهم لبس بتاع العيد، جبت لهم كذا حاجة كده هبقى اوريها لكم برضو في فيديو تاني علشان الفيديو ده ما يطولش عليكم اكتر من كده. وقعدت في الارض بقى ايه فضيت الدرجين دول كان فيهم كتب. وكان في هنا اكتشفت ان ورا الدرج كان في كراريس ما كانوش كتبوا فيها، كراريس كاملة فاضية يعني ما فيهاش اي حاجة. واكتشفت ان هما اساسا في بداية الترم ده لان احمد بدأ دروس، فكان عاوز كراريس. فالمس قالت يا ماما ما فيش كراريس. اكتشفت بقى ان هما الكراريس اساسا وقع ورا الدرج، يعني هما بيشدوا الدرج وبيجيبهم كده. بصوا كمية الكراريس دي كلها كراريس فاضية. فهشيل بقى اللي انا مش محتاجاه كله اطلعه كده بحيث ان هو يتباع بقى. و... واللي انا محتاجاه هسيب كام كراسة برضو من اللي هما كانوا كاتبين فيهم صفحة صفحتين، بحيث لما يجوا يلعبهم وحابين ان هما يطلعوا كراسة او كراستين كده يلعبوا فيهم يكتبوا فيهم يبقوا ايه لاقيين حاجتهم، يعني ما يقعدوش بقى يشتروا كراسة جديدة عشان يلعبوا بيها وكده. تمام. فهقعد بقى كده ايه لميت الكراريس كلها حطيتها لهم في الدرج. وهشيل ده كله هحطه بقى في شكارة في كيس اي حاجة. انا مليت كيس على اخره. وهنا دي الكمية التانية اللي انا طلعتها. بصوا كمية قد ايه. مستحرمة بقى الكتب الخارجية اللي فيها لانها فيها كمية كتب خارجية كتير جدا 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 ومذكرات كتير، يعني مش هقول لكم كتاب او كتابين، لا ده كتب كتيرة. وانا محتفظة اساسا بالكتب بتاعة الترم الاول كمان، يعني عندي الترم الاول والترم التاني. استحرمت برضو ارميهم او ابيعهم في الترم الاول. قلت لا اي حد ايه يعني ان انا اديهم لاي حد يعني محتاجهم احسن بدل ما ارميهم. هشيل بقى الايه الفرشه اللي في الارضيه دي. انا ما كنتش شلتها في الاول علشان لما نزلت المرتبه قلت المرتبه ما تتحطش على الارض لان الارض طبعا بيبقى فيه تحت الفرشه تراب، فقلت بدل ما بهدل المرتبه وكده هسيب الفرشه في الارضيه دي للاخر خالص وبعدين كده ابقى اشيلها. جيت بقى هنا قلت بالمرة اشوف الدولاب اللي متبهدل في الدولاب. احنا لسه عاملينه مع بعض قريب وانا محافظة عليه. عامة اي حاجة بتتبهدل بقوم عدلاها. قلت اطلع لهم بقى الترنجات بتاعة العيد بتاعة الوقفة دي. اهو ده ترنج رماس اللي هتحضر بيه الوقفة بامر الله. بس انا جبت لها غيره، يعني انا جبت لها كذا حاجة غيره هبقى اوريلكم في فيديو تاني. يعني المشتريات بتاعة العيد حبة مشتريات بساط كده هبقى اوريهولكم. فانا طلعت الحاجات اللي انا محتاجاها بقى على الوش كده. وهطبق لها بقى الكام ترنج اللي هي مبهدله بيهم الدنيا دي. بس غصب عنها قلت لكم الفيديو الجاي هتعرفوا ريماس فيها ايه. بس اهم حاجه تدعوا لها ان ربنا يشفيها يا رب او مهلي بالسلامه يا رب اللهم امين. ويبارك لي فيها ويبارك لي في اخوها ويرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه ويجعل لكم نصيب ويجعل ليا نصيب من جبر الخواطر اللهم امين في الايام المفترجه دي. و حقق لنا كل اللي احنا بنحلم بيه كلنا كده، يجعل لنا نصيب من تحقيق الامنيات. حطيت اللايك ولا لايك قلب اختك، فلو لسه ما حطيتيش فانا بشكرك على كل لايك بتحطوهولي وبقولك يا ريت تنزلي تحطي لي لايك، بس انا لايكاتك وتعليقاتك. نضفت برضو بعد ما ظبطت الضلفه بتاعت ريماس دخلت برضو ظبطت الضلفه بتاعت مودي كده عشان برضو ايه الدولاب يبقى عدى من عليا ما يبقاش ورايا حاجه خالص غير ان يوم الفرش همسح الخشب. انا ما مسحتش الخشب في الفيديو ده. قلت لا اللي خليني امسح الخشب في الفيديو ده هسيبه ليوم فرش، يعني يوم فرشة العيد اقوم ايه مسحاه وفرشة الارضية وفرشة السراي. علشان لو عملته دلوقتي لو مسحته دلوقتي الخشب كله فهضطر ان انا امسحه تاني. فاساسا هما بيقولوا غلط على الالوان بتاعه الخشب او البويه بتاعه الخشب وكده مش عارفه الصراحه. انا يعني ايه قلت ايه كده كده كلها كام يوم وهعمل الروتين ده تاني. فيعني ايه ما تقلش على نفسي يعني عامه النهارده لان في حاجات انتوا ما شفتوهاش كمان عملتها زي ايه يا ريهام زي الفرشه بتاعه الارضيه. بعد ما شلت الفرشه من تحت السرير طلعتها
غسلتها برضو، شغلت الغسالة جنبي كده، غسلت القطع الصغيرة في الغسالة، واخد القطعتين الكبار او السجادتين الكبار اغسلهم كده فوق. ففي حاجات انا ما بصورهاش، يعني انا بحاول بقدر الامكان ان انا اسهلها عليكم برضو في الفيديوهات، يعني ما تصعبهاش عليكم او الفيديو يطول اكتر من كده. دول الاكياس اللي بقول لكم فيهم شويه مشتريات وشويه هدوم انا جبتها لهم. كان ناقصهم كذا حاجه كده، مودي ما كانش عنده يعتبر غير ترنجين، فقلت لا هجيب له تاني، فجبت له اللهم بارك 3. وريماس برضو جبت لها كذا حاجه كده وطقم كمان لمودي. كل ده بامر الله، يعني انا ما حبيتش ان انا اطول عليكم، كنت حابه ان انا ايه في اللقطه دي اللي انا بصور فيها دي، كنت حابه ان انا اوريهم لكم. فرجعت وقلت لا هوريهم لكم يبقى الفيديو هيطول اكتر من كده، لا هسيبهم في فيديو كده لوحده كده، بحيث ان انتم تبقوا شايفين الحاجه ويعني ايه واوريها لكم صح، يعني الفيديو ما يطولش عليكم يبقى ممل يعني بمعنى اصح. هنا هجيب بقى الملايه، واقوم ايه فرشه السرير تحت وفرشه السرير فوق. هنا كنت بجزأ الملاية بخدادياتها تحت، وبحدف كده التانية فوق. جبت بقى الملاية دي، وانا بحب الملايات اللي هي باستيك اكتر من دي، يعني انا استخدمت دي واستخدمت اللي هي باستيك، الاستيك مريحة جدا جدا جدا. وبعدين لو هتلاحظوا ان دي اللي انا بلاحظه فيها، ان الولاد بيصحوا من النوم السرير بيبقى متلعبك، يعني السرير بيبقى متبهدل. فاللي هي باستيك دي تحسوا ان هي بتبقى محكمة. السرير اساسا ما بيجرالوش اي حاجة، من ساعة ما بفرش الملاية لحد لما باجي اشيلها ما بيجرالهاش اي حاجة، او السرير ما بيبهدلش او بصوا، يعني مفيش شعراية كده في السرير بيحصل لها حاجة. فرشت بقى الملاية، وهجيب بقى الخداديات كده وافرشها والبسها. عاوزه اقول لكم من اشتراككم في قناتي والله العظيم بيفرق معايا جدا. لو لسه مشتركتيش يا ريت تنزلي اشتركي وتنوريني كده باحلى لايك. من داخل مصر ومن خارج مصر، وجودكم وتشجيعكم ليا باشتراككم في قناتي على راسي من فوق. في ناس حبايبي قوي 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 خلاص بقوا اهلي كده واصحابي كده في القناه، اللي بيعلقوا لي على طول، طالبين مني كذا فيديو، بامر الله هبقى اعملهم لكم الفتره اللي جايه. معلش انا اسفه والله العظيم في تاخير الفيديوهات، انا غصب عني، والجو كمان مش مساعد، وكمان الدربكه اللي حصلت اليومين اللي فاتوا هي اللي عملت كده، يعني انا مصورتش بقالي كام يوم بسبب ريماس بنتي. الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله. فالحمد لله، يعني الواحد بيقول الحمد لله. بس الريتش بتاع القناة وقع وقع وقع، كل الأسهم بدل ما كانت خضرة كلها انطفت خلاص. فيعني همتكم معايا كده، وقفتكم جنبي كده. اللايك محدش يطلع من غير ما يحط لي اللايك، محتاجة لايكات، ومحتاجة كمان اشتراكات، لان سهم الاشتراكات وقع جدا عشان ما بنزلش بقالي كام يوم. يلا الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. ان شاء الله الفتره اللي جايه انزل لكم فيديوهات باستمرار. بس ادعوا لي لان انا كل مره اقول لكم كده مش عارفه ايه اللي بيحصل، والله العظيم بلاحظ ان انا كل ما بنزل فيديو استغفر الله العظيم مصيبه بتحصل لي. استغفر الله العظيم يا ربي، هو خير خير من عند ربنا، بس مش عارفه هو بيحصل ايه الصراحه. ببقى ناويه ان انا اصور لكم. بص، الناس كلها او اليوتيوبر كلهم بيبقوا عاملين الفيديوهات اساسا اللي تكفيهم اسبوع او اللي تكفيهم شهر، بيبقوا رافعينها اساسا على القناة، ومش عاملينها انكم تشوفوها، بيبقوا عاملين ليهم هم خاص هم، وكل يوم يقوموا عاملين واحد علني ان هو ان انتوا تشوفوه. فانا مش من الناس دي، انا من الناس اللي كل يوم ابقى خلاص ان انا هقوم ان انا اصور اي حاجة تحصل، اي حاجة تحصل ابقى منزلة الفيديو وتمام التمام، وناوية ان انا اصور فيديو بعديه، ناوية ان انا استمر في التصوير اي حاجة. التليفون الشاشة تتحرق، التليفون الشاشة تسيب لوحدها، ولادي يحصل لهم حاجة، انا يحصل لي حاجة، هو تاني يوم ما بنزل الفيديو على طول، مش عارفة ليه يعني. معرفش والله انا اجيبها يعني اقول ايه، بس يلا الحمد لله. عامة انا حابة اساسا القناة وحابة ان انا اكمل فيها. ليه بقى؟ علشان انا اتعودت عليكم واتعودت على القناة، مش حكاية بقى ان انا بقبض ولا ما بقبضش. القناة دي ما مسكتش منها جنيه. طبعا هتشوفوا حتى لو انتوا يعني معلش يعني في الكلمة، ناس بتفهم هتشوفوا يعني المشاهدات بتاعتي، هتعرفوا ان القناة اساسا مش اي مفيهاش اي سنتات اساسا، ولا اي ربح ولا اي حاجة.
بس عامة الواحد يقول الحمد لله طول ما انتوا واقفين جنبي. عاوزة افضل جنبكم كده، عاوزة يبقى ليا صحاب، عاوزة يبقى ليا حد يبقى في يومي كده اتونس بيه كده، انزل الفيديو يجيلي تعليقات اتونس بيها. فكل اللي انا اقدر اقوله ان ربنا يديمكم نعم في حياتي يا رب، اللهم امين. كده كنت خلاص خلصت الاوضه كلها، خليتها فل شمعة مزنهره كده. هنا كنت الحته دي ناسياها. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. يا رب الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه حاجه ولو بسيطه. ولو الفيديو عجبكم بقى متخلوش عليه بأحلى لايك من احلى اخوات في الدنيا. استنوني في فيديو جديد، دمتم في رعايه الله.